الحمد لله الذي نور قلوب العارفين بنور الإيمان وشرح صدور الصحابة الصالحين بالتوحيد والإتقان وفضل المبلغين الإسلام على الأديان ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله إلى الثقلين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد ويوم ينادي الملك الجبار لمن الملك اليوم لله الواحد القهار أحسن الكلام كلام العلام كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليمين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ورفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رب رؤوف رحيم الحمد لله